يعني هل تصدقون أن الشعر العربي القديم الجاهلي الذي وصلنا نقله لنا أناس لم يكونوا من العرب، كانوا من الأعاجم؟ نحن تحدثنا في الجلسة يوم الأربعاء الماضي عن ابن المقفع، وكيف أن هؤلاء الأعاجم كانوا يدخلون إلى بلاد العرب وكانوا ينافسون العرب في الحفظ، وعندهم همة وعندهم نشاط وعندهم صفاء ذهن، وكانوا ينافسون العرب في الحفظ والفهم والرواية. والشعر الجاهلي حفظه أول من نقله لنا اثنان لم يكونوا من العرب، وهذا هو المطعن الذي دخل منه طه حسين كما نعرف في كتابه عن الشعر الجاهلي، حيث نفى أن يكون أن أي من القصائد الجاهلية ثبتت عن شعراء الجاهلية وأنها منحولة، وأنها من أين أتى بهذا القول؟ في العصر الأموي تقريبا كان في الكوفة والبصرة كان هناك راويتان، راوية البصرة وراوية الكوفة. فأما راوية الكوفة حماد بن أبي ليلى جاء من بلاد الديلم. بلاد الديلم هي منطقة الآن تقع في شمال إيران وجنوب تركمانستان على بحر قزوين. فجاء من بلاد الديلم وكان اسمه حماد بن سابور أو حماد بن أبي ليلى، كان فارسيا وكان يساهر فساق الكوفة. هم لم يكونوا من الشعراء الأقوياء، لكن هم أثروا كثيرا في مسيرة الشعر العربي فيما بعد ذلك، لأنهم صنعوا شعراء كبار، وهم لم يكونوا كبارا، صنعوا أبا نواس وصنعوا بشار بن برد وغيرهم. فهذا الفتى كان من الصعاليك، جاء وكان فقيرا، فكان ينزل إلى البيوت ويسرق من أموال الأغنياء ويعطي ويوزع على زملائه القادمين معه من بلاد الديلم إلى البصرة. ومرة نزل على أحد البيوت فوجد صحيفة فيها من شعر الأنصار، وشعر الأنصار شعر رقيق جدا، وهذا الفتى كان يملك حسا مرهفا، فأعجبه هذا الشعر ونوى أن يتخصص أن يتجه في هذا المنحى، فراح يزور البوادي وراح يحفظ الشعر وراح يستمع للشعراء ويأكل الشعر أكلا حتى حفظ شعر العرب كله، يعني حفظ كل ما ورد من شعر العرب، وحتى لقب هذا الرجل بالراوية. وهذا أول رجل يلقب في تاريخ العرب بالراوية، كان أول من جمع المعلقات السبع. إذا أول من جمع المعلقات السبع في الأدب العربي هو حماد الراوية. وحماد في عصره يبدو أن هذا الاسم كان شائعا، فكان في عصره حماد بن سلمة، وكان حماد الراوية، وكان هناك حمادون آخرون. حماد الراوية يعني كان عفريتا، كان شيطانا، حتى أنه يعني لكثرة ما حفظ أساليب الشعر العربي كان يعرف كل شاعر كل قصيدة، يعني إذا سمع النغم يعرف لأي شاعر، حتى أنه كان ينظم مثل أولئك الشعراء وينحل القصائد على ألسنتهم زورا وكذبا. ومرة سأله الوليد بن عبد الملك قال له: بما سميت الراوية؟ قال: لأنك ما سمعت بشاعر يا أمير المؤمنين إلا وأحفظ شعره كله، وإنني أحفظ شعر من تعترف بأنك لم تسمع باسمه قط. قال: كم تحفظ من الشعر؟ قال: أحفظ على كل حرف 100 قصيدة من الطوال. والوليد ظن أنه يبالغ، فراح يمتحنه حتى ضجر منه، ثم سلمه إلى من يختبره، فقرأ في جلسة واحدة 2900 قصيدة، فأعطاه الوليد بن عبد الملك 100,000 درهم على حفظه. وهو أول من جمع المعلقات السبع، أضاف لها الحارث بن حلز اليشكري، وأعتقد أنه أضاف عنترة، وأسقط النابغة، أسقط النابغة والأعشى. على أي حال، حماد الراوية كان ينحل الشعر، يعني كان يقول القصيدة ثم يكمل على غرارها أبياتا طويلة. لم يكن وحده من يفعل هذا، كان له صديق في البصرة يزوره ويتزاوران، وأيضا كان يتفقان في نفس القضية. حماد لم يكن ذا خلق، كان خلقه رديئا، وكان سكيرا عربيدا، وكان يساهر الفساق، وبعضهم كانوا يطعنون في دينه، لذلك طعنوا كثيرا في روايته. أما خلف وهو راوية البصرة، خلف الأحمر،
كان يزور حماد ويسمعه شعره، ثم يأخذ ثم يعني يسمعان بعضهما. وخلف أيضا كان ينحل الشعر. خلف الأحمر كان في شبابه يفعل هذا، لأنه أيضا خلف الأحمر كان من فرغانة، وفرغانة هي بلاد هي الآن تقع في أوزبكستان قرب سمرقند، بين سمرقند وبخارى، بلاد فرغانة. جاء من فرغانة وكان مولا لبلال بن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه. بلال كان من التابعين وأعتقه هو وأبوه. وخلف أيضا كان يطوف البوادي وكان يحفظ أشعار العرب، يعني أخذ الرواية من أفواه الناس. لكنه كان لأنه ولد في البصرة فكان عربيته كانت قحة، بعكس حماد الراوية. حماد الراوية كان يلحن، كان عليه لفظ الأعاجم، وكان حتى يسخر من زملائه من رفاقه الشعراء الأعاجم الذين كانوا يكتبون في العربية، يسخر من لغتهم. وله قصة مشهورة مع أبي عطاء السندي. يعني هذه فرغانة الآن كانت حدود العالم الإسلامي في الدولة الأموية، يقولون من غانا إلى فرغانة، غانا في إفريقيا وفرغانة في أوزبكستان. هذه حدود دولة بني أمية. خلف الأحمر أيضا كان ينحل القصائد، ومن القصائد التي اعترف خلف الأحمر بأنه نحلها لامية العرب للشنفرة: أقيموا بني أمي صدور مطيكم فإني إلى قوم سواكم لأميل. ولكن لفصاحة القصيدة لم يصدق الناس أن خلفا نحلها، حتى حينما أخبرهم، حينما كبر خلف تابع النحل الشعر وصار يقرأ القرآن الكريم ويتصدق، وإنما كان يفعل ذلك في شبابه حتى ينال حظوة عند الناس، أنه يحفظ الشعر القديم. فكان يحفظ أبياتا قليلة ثم يكملها قصيدة طويلة من رأسه، لأنه كان يميز كل شاعر، ويميز القريب والبعيد، ويميز المحدث من الشعر والقديم منه. إذا نحن نستطيع أن نقول أن فعلا كلام طه حسين كان صحيحا. حقيقة إن الله سبحانه وتعالى يسر. العرب كانوا أهل رواية، وكان أهم ما يميزهم الصدق في الرواية، ما كانوا يكذبون وكانوا ينقلون القول كما قيل. فيسر الله للعرب 3 رجال كانوا من المعاصرين لحماد الراوية ولخلف الأحمر، تتبعوهما وطافوا البوادي وحققوا في هذه الأشعار وأخذوها من أفواه الرواة، فميزوا الأبيات التي نحلها خلف والتي نحلها حماد الراوية. وهؤلاء 3 رجال أبرزهم كان الأصمعي الذي تحدثنا عنه مرة سابقة وتحدثنا عن جهوده وأعماله، لكن هو ليس أولهم. أولهم كان يونس بن حبيب. يونس بن حبيب كان يكشف زيف ما يأتي به حماد، حتى أنه مرة فضحه أمام خليفة المهدي وكشف زيفه أنه هذا ينحل، أن هذا الشعر الذي يقوله شعر منحول. فما الذي فعله المهدي؟ أعطى 50,000 ليونس بن حبيب، وأعطى 20,000 لحماد الراوية، لم يعاقبه. لماذا أعطاه 20,000؟ لقوة لغته، لإحسانه السبك، حتى أنه إذا سبك البيت يوهم عليك فلا تستطيع أن تنكر أن هذا البيت يتأبط شرا. أما خلف فقد تاب وعرفت توبته، حتى أن أبا نواس رثاه حينما مات قال: أودى جميع العلم مذ أودى خلف، من لا يعد العلم إلا ما عرف، راوية لا تجتنى من الصحف، في قصيدة طويلة.